السلام عليكم، زبير العميشي 60. جبت لكم اليوم واحد la gamme جديدة اللي فيها بزاف ديال les produits متنوعين. هاد la marque هي امالفي، ماركة اسبانية وفيها اكثر من 97% ديال المواد الطبيعيه، يعني ما عندكم منين تخافوا. اول حاجة غنبداو فيها هاد la marque اللي هما هاد les shampoings هادو، يعني قريعاتهم كبيرة وكتقدروا تستعملوهم لمدة طويله، وكما قلت لكم فيهم 96% ديال المواد الطبيعيه. الثمن ديالهم غير 17 درهم. وكاينين عاوتاني هاد les gels douche، حتى هما فيهم بزاف ديال les goûts متنوعين، فيهم 96% من المواد الطبيعية والثمن ديالهم غير 16 درهم. نرجعوا عاوتاني les shampoings، كاين هاد النوع هذا ديال les shampoings، جميع انواع الشعر، يعني كيف ما كان النوع ديال شعرك غتلقاي شامبوان اللي يليق ليه، دايرين 18 درهم. نجيو عاوتاني شوية le corps، كاينين هاد les crèmes de corps هادو ترطبي بهم يوميا، كيديروا 17 درهم. وكاينين عاوتاني هاد les brumes ديال le corps، حتى هما الريحة ديالهم صيفيه، مع الصيف دابا غادي نحتاجوهم بزاف، كيديروا 15 درهم. ونجيو عاوتاني شوية للضفيرات ديالنا، حتى هما غادي تبغي تعتني بهم. كاين هاد dissolvant هذا كيدير 16 درهم، وكما قلت لكم هاد les prix هادو ما غاديش تلقاوهم من شي بلاصة من غير 260. نجيو عاوتاني شوية skin care، كاين هاد الكريم هذا مرطب يومي داير 17 درهم، فيه 98 مواد طبيعيه، يعني ما عندكم مناش تخافوا. وكاينين حتى هاد المرطبات ديال اليدين، ها هما فيهم 95% من المواد الطبيعيه، كيديروا غير 15 درهم، غير اللي ما بغاش ترطب يديها. وكاينين حتى هاد les masques ديال الشعر، حتى هما شوفوا لي الحجم ديالهم شحال كبير، فيهم 500 ml و97% من المواد الطبيعيه، كيديروا غير 29 درهم. هاد les déodorants هادو زوينين وريحه ديالهم زوينه، كيديروا 15 درهم. واخر حاجة معنا اليوم اللي هما هاد les bains de bouche هادو، كيديروا 15 درهم. كما قلت لكم هاد les prix هادو ما غاديش تلقاوهم في حتى شي بلاصة من غير 260. مرحبا بكم عند 260.